الجارة على طول البلد. الشعب يريد نظام. نحن بدنا نعرف انتم على راسيكم شو عم تعملوا؟ عم نحترق. صار الوقت نتحرك نعمل شيء، لانه ضمير الانسان هو اكثر شيء حي، اذا نحن مش احياء فكل شيء حوالينا حيموت. الحكي هيدا عم نقتل حالنا وعم نقتل اولادنا واجيالنا الجايه. الارض امنا وبدنا نحترم امنا. بس إذا حدا بده يعمل شيء على الكارد بورد. أنا اسمي أندريس سكر وعمري 22 سنة. أنا رجعت من فنزويلا من 10 سنين لورا، بس عرفت بالحركة Fridays for Future أنا اهتميت أجيبها للبنان، لأنه تلاميذ المدارس عنا كتير بيفهموا الوضع، وبذات الوقت البيئة تبعنا كتير مضرة وكتير بدها شغل، ومشان هيك يعني إذا نحن ما بنحكي ما حدا رح يغير هذا الوضع. مع الأسف ما عندنا كثير ثقة بالسلطة السياسية اللي موجودة اليوم أنه تتحمل مسؤولية مستقبلنا. إذا اليوم الشباب ما هن اللي وقفوا ما بحس حدا ثاني رح يوقف كرمالنا. فعشان هيك نحن يعني خصوصا للطلاب هن أكثر شيء بيكونوا منفتحين لهيك شغلة، إنه مستعدين يروحوا، مستعدين إنه يقاتلوا، عشان بالنهاية نحن إنه أكثر شيء رح نتأثر. في شوي صعوبات بالتنظيم اوقات، مثلا اجينا اويل بينتس فما كثير انه ضبط الوضع، بس بنتعلم من كل مره لمره. This was a day of passionate and peaceful protest, with young people leading the calls for urgent action to protect their futures. توجه معين، وإنما هو حركة عفوية شبابية عالمية. Okay, I think we should start. Yeah, we can try to at least do this because I don't know what's inside the bag. Yeah. كل هول اللي قاعدين على الكراسي أنا حابة أفهم شو عم تعملوا، شغلكم شو؟ This says act like adults, we want results، لأنه عم تصرفوا مثل الأولاد التافهة، حتى مش الأولاد صاروا عم يفهموا أكثر منكم، الأولاد بكل العالم صاروا عم يوقفوا كرمال هذا الشيء. هيدي حالة طارئة، ما بقى في مزح، واليوم قررت ما اروح على المدرسة لأنه بالنسبة إلي البيئة أهم شيء. يعني من الآخر عم بسلك. هون بعدنا اذا بدك الاكتيفيست بالانفيرونمون بعدهم يعني عندهم خوف من كيف العالم رح تطلع فيهم، انه لاست يير بس كنا ببيروت وكانت عم تشتت الدنيا علينا وقتها كنا عم نعمل بروتست، العالم تمرق من السيارات عم تضحك علينا ويزمروا لنا وهيك ويضلوا ماشيين they don't care، ما عندهم الاديوكيشن الكامله على الموضوع، لانه انه بلبنان في كثير اشياء ايشوز، فالناس بركي ما تعبت وما بتفكر انه كلايمت تشينج انه اول شيء، يعني اذا كهرباء ما بيوصلنا، مي ما بيوصلنا، البيزك نيدز ما بيوصلوا لنا، الناس همها ما بقى همها الكلايمت تشينج يعني، وان ذا اذر هاند في بيبل بعد مش مصدقين انه في كلايمت تشينج يعني. كنت متوقع يجوا اقل ناس عشان بس شفنا انه السوشيال ميديا والانتراكشن ما كانوا هالقد ناس يعني عاطين خبر بدهم يجوا، بس تفاجأت لما اجى يعني كثير عدد هائل من الناس، شيء تفاجأنا فيه بس انبسطنا فيه كثير، المهم اجوا والمهم انه ساعدونا، المهم ساعدوا نحن انه كلنا مع بعض اصلا مجموعة واحدة، فعم نساعد بعض يعني مش عم نساعد شخص معين. انه نحن مش عم نعمل مثل ما عم يعملوا الدول الثانيين، مثلا هن بيتظاهروا بطرق يعني راديكال اكثر، مثلا بيروحوا مثلا بالشارع بضلهم انه هونيك شي 24 ساعة مرة ضلهم اسبوع كامل، بس هن عم يوصلوا لنتائج. One solution! Revolution! The systems of social justice اللي هن مثل الحبس وهيك سيستمات ببلاد اوروبا منن بالكونديشنز يلي الحبوس هون،
اكيد يعني ما رح نكون متحمسين او اوكي انه نفوت على الحبس هون، شيء بخوفنا. يا عرب حرقتوا البلد. بالنهايه نحن عم نتاثر اكثر منهم، يعني انه عشان نحن ما عندنا هالقد انه ريسورسز لحتى انه نتحمل الضرر اللي حيسبب لنا اياه، انه التغيير بالمناخ وهيك، من القصص اللي بالزراعه، قصص انه السي ليفل. حسيت انه لازم بلش اعمل شيء وقت شفت انه برا جريتا وكلهم هول عم بينزلوا على الشارع عم بيعملوا اشياء انه كرمال الكلايمت، ما بقى عندنا وقت. You are failing us, but the young people are starting to understand your betrayal. People are suffering, people are dying, entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? ما في حدا ما بيعرف عنا، وبحس كل العالم بيعرفوها، وأثرت كثير علينا خصوصاً لأنه قدنا، وبحس المظاهرات بالبلاد الثانية أثرت كثير على هيدي المظاهرة اللي عم نعملها، فحسستنا كأنه فينا نحن نشارك بالموضوع مش بس الكبار. غريتا ثونبرغ عم تحكي الاشياء مثل ما هي، وعم بتواجه اكبر سلطات العالم، وكلهم عم بيسمعوا لها وعم بيستحوا من حالهم. هيدي البنت كثير بتذكرني باختي، حتى هي كيف شخصيتها، بس هي الفرق انه غريتا ثونبرغ هي ببلد كثير متطور وفي عندها عالم بيساعدوها، بينما اختي ما كان في حدا بيسمع لها، وكانت وقتها تحكي كانوا العالم ثلاث ارباعهم يضحكوا عليها ويقولوا انه هيدي البنت عايشه بغير عالم. يا رجائي وراحتي وسروري قد أبى القلب. رسالة أختي كثير أثرت فيي بوقتها. حكيت عن انه العالم هو ماشي بطريقه كثير ماديه، وكل واحد عم بفكر بحاله، ما عم نكون عايشين as communities، ما عم نكون عايشين بتناغم مع الطبيعه ابدا. انا هدفي اني اوصل الاشياء اللي عم تحكي عنها، لانه هي الاشياء اللي رح تخلينا نستمر كبشريه على الارض. ما بلاقي حالي بمحل اكثر من هيدا المحل، اني اكون عم بشتغل، اني بكون عم بحط طاقتي فيه.